يعطيك الصحة. السلام عليكم أزول الفلاوان. على بالكم بلي عشاك فنكونوا قدام لي كونسولا لا كونيكسيون تكون شوية عيانة، معليش نقولوا معليش. دونك ابخي 11 جور دو سابوتاج، على بالكم بلي 11 يوم الوزارة الخارجية الجزائرية تعطي التعليمات كاع القنصليات الجزائرية في العالم بلي ما يعمروش الاستمارة تاع نكاز رشيد، ودوكا الحمد لله استعقلوا نعلو بليس وكاع لي كونسولا في العالم كومبلي يليغاليزو، وبداو في باريس البارح، في بوبيني، واليوم في كريتي. رانا نستناو الوحده ونص ان شاء الله باه يليغاليزو استمارات هنايا في لو كونسولا دو كريتي اون ريجيون باريزيان. فوالا خونا احكي لنا واش صرا لك خويا عزيز. في بوبيني اي تفضل. رحنا البارح فما استقبلونا با بروبليم كاع، ما كاش مشكل كاع. دونك جاوهم تعليمات جدد الحمد لله. جاوهم تعليمات وراونا الورقه. دونك سي كيك شو دو بوزيتيف. وي صافي بليزير كاع. طولوا شويه بصح سي بون دوكا. بصح دوك ساي الحمد لله استعقلوا ضربوا. ولاو جزائريين. وحنا فاني ولينا جزائريين في عينيهم. فوالا في عينيهم. يعطيك الصحه. الوغ دوك نشوفوا ولا شوفوا بعينيكم. دونك كونسولا d'Algérie بوبيني dans 93 راكم تشوفوا بعينيكم توت كلير. فوالا راكم تشوفوا كارتا تاع الفوت، هذه كارتا تاع الفوت عندكم 5 ايام برك ما تخدموها، من بعد سي ترو طار. فوالا فوالا vu pour la seule légalisation matérielle de la signature à Bobigny. Voilà 1er février. خدمتها اليوم. الله يبارك الله يبارك فيك. فوالا والله الله يطول في عمرك. هاكم تشوفوا 1er février 2019 ان شاء الله. نتمناو الخير البلاد ان شاء الله. ان شاء الله ورانا معاك ان شاء الله كما يقول لك قلب ورب. يعطيك الصحه. فوالا والله الله يستركم وراه يحفظكم، وشكرا على الثقه اللي راكم ديروها فيا وفي الديمقراطيه الجزائريه. يعطيك الصحه. عايشك. سلام الزول. صافا شويه. الحمد لله. احكي لنا واش صار البارح في بوبيني. وصلت على 8 تاع الصباح. دوك رحت دخلت الداخل، عيطوا لي قالوا لي واش حبيتي اختي؟ قلت لهم دوك ما حبيتوش تستعقلوا. قالوا لي بداو يضحكوا. ومن بعد قال لي الكونسيل قال له واحد نهضر معاك. رحت استقبلوني فرانشمون لي زيتي تري جونتي. ومن بعد قال لي اختي ما تنرفعيش، هضري بالعقل. قلت له راني كالم. قلت له بصح قال لك كما يقولوا العرب اللي الصامت يغلب القبيح. قلت له راني هنا نبوانتي كل حاجه في الصباط. قلت له نبوانتي راني تقريبا يوميا معاها، ما كاش مشكل. راني يوميا معاها. صافي بليزير ان شاء الله. ومن بعد واش صرا؟ ومن بعد قال لي ما تقلقيش، قال لي على بالي بلي رشيد راح شافهم في البلاد. قلت له بون سيتادير راكم تتبعوا فيها. من بعد قال لي وي قال لي روحي ما تقلقيش، قال لي قعدي هنايا دوك نعيطوا لك. ومن بعد انا كملت خدمتي، نعمر للناس اللي حاقي يعمر بصح بوغ ايغاليزي يا بيرسون ما كاش بيرو. ومن بعد قال لي شويه برك ونعيطوا لك. خرجت ميم با 20 مينوت عيط لي. دايوغ جا ابلي لطفي قلت له لا نوفيل. لطفي دراجي مدير الحمله في الجي. ومن بعد قال لي الكونسيل تعرفي تزغرتي؟ قلت له ما نعرفش من زغرت. قال لي بون نوفيل. قال لي ورا لي الديكري ايزون دوني لاتوريزاسيون. تاك كوبي ولا لا؟ نو يفو با. قلت له نصورها. قال لي نو جي با الدغوا. وراها شفتها ميم راهي في الدوسي اللي يجي يعمر راه يحطوها هكذا، يحطوها في اوكي حاجه باينه. كل واحد يفوطي يمارك عندهم لا ليست روجيستر. عندهم الروجيستر هذاك يماركيو الاسم تاعو يبقى بروبليم. الامور راهي ماشيه بيان. الحمد لله 11 جور دو روتار بصح الحمد لله. والله الحمد لله وراه يستقبلونا بيان والله. الوزاره الخارجيه تمشي بالديزل بالمازوت. الحمد لله. معليش ان توكا صافي بليزير. زيتي كونطون. قالوا لا كاينه هذه الاخت قالت لك في المونتر ما حبوش. انا رحت الكونسولا تاع مونتير. وقتاش؟ افونتيير. تعليمات ما جاوش البارح. مازال قالوا لي اون ليغاليز با. ودومونديتهم نيميرو بروفيزوار بور لا كارت تاع الفوت، ما حبوش. ما بغوش يعطوا نيميرو بروفيزوار تاع الكارت تاع الفوت. وعلاه قال لك اون ليغاليز با؟ علاه ما بغوش يليغاليزو؟ هذه له البارح. ما بغوش يجاوب. نو ما بغاش يجاوب. في نونتير. بصح دوكا الحمد لله جاو تعليمات جدد بالبارح. انا رايحين دوما، رانا رايحين ان شاء الله. فوالا هما واش قالوا لنا في بوبيني؟ قالوا لنا حنا رانا خدامين، رانا كيما حنا كيما نتوما. قالنا حنا نستناو التعليمات تجينا من الوزاره الخارجيه. ماشي القانون، التعليمات. فوالا التعليمات.
الجزائر ما تمشيش بالقانون، تمشي بالتعليمات. الله يرحم والديك. والدينا والديك. قال لي ما دابينا والله غير رشيد يطلع والله. ان شاء الله. والله غير قالوها لي كاع. هما كاين ناس محابينك انت بصح ما يقدروش، عندهم ضغوط. معليش انا جزائري هما جزائري نورمال. كاينه ولا لا؟ كاينه. يعطيك الصحة. احنا ماذا بينا نحبوا التغيير في البلاد هذيك والله عيونا. ان شاء الله حبينا تغيير. صح هذا الشونجمون لازم يمشي بالفوت، لازم احنا قانونيين وديمقراطيين. لازم بالشعب. لازم بالشعب. تفضل. الباسبور تاعك ما حبش يديروه هكا ياك؟ مازالوا. كيفاش نستناو انه يكون فوت يكون اوسي ترونسبارون وباش نوصلوك توصل للرئاسه الوغ كان سامبل باسبور ما قدرتش تدير. نقول لك حاجه؟ وي قول. ميم الباسبور بالتعليمات. وي برمي بالتعليمات. على بالي. الفوت بالتعليمات، كلشي بالتعليمات. علاش؟ هذا هو السيستم الجاي. لا سوليسيون التعليمات لازم يكونوا تعليمات، هذا مكان والتعليمات باهجوا بالضغوطات سلميين قانونيين ديمقراطيين. والو تقلق خاطينا حنايا. سي كريم اهلا، واش راك؟ بخير الحمد لله الله يحفظك. Alors c'est bon, j'ai mobilisé un huissier ce matin وكي رحت للكونسولا جينيرال في باريس قالوا لي ما دير لا الhuissier لا والو، كل شيء راه اوكي دوكا، ما تبهدلنا ما تبهدل الجزائر. قلت لهم يا اوكان بروبليم والحمد لله بارك الله فيكم. دونك جي ابلي الhuissier قلت له جو دي كوموند. Voilà, merci. Donc ils n'avaient pas besoin d'un PV de constat, c'est Rachid. لا والله شفت ولا لا؟ تحية الجزائر. Non mais je suis content pour ces avancées en tout cas, c'est Rachid. Mais par contre, c'est Rachid. زينه ولا لا؟ ورينا شو قبل ما تروح. فوالا شفتوا ولاو راهي وجد كارطات الفوت وراه يخدمها. يعطيك الصحة. بوكو جا رانا يعطيك الصحة بارك الله فيك. Vous avez jusqu'au 6 février pour voter. تفضل كيان. C'est Rachid. Moi je voudrais en fait la question qui se pose. تفضل زيد. السلام عليكم لاباس؟ الحمد لله الله يهنيكم. مرحبا بكم. Merci beaucoup, c'est gentil. Ça fait plaisir. الله يقدركم ان شاء الله. صحيتو ميرسي. اسمح لنا سي كريم. اسمع رشيد. Étant candidat officiel, Rachid. Oui, Inch'Allah. Quelle est la réponse de l'administration par rapport à ces jours de carence? Avec notre avocat spécialisé donc en droit constitutionnel, nous allons faire une demande officielle au Conseil constitutionnel pour nous rajouter 11 jours supplémentaires dans les consulats à l'étranger. Ah bah parfait. On a fait وزارة الداخلية دارت يومين روطار باه تعطونا الاستمارات. Donc on a fait la même demande, 2 jours supplémentaires en Algérie et 11 jours supplémentaires dans les consulats à l'étranger. Et le même dynamisme que les échéances sans pitié ميدان يا شوف الناس راهي كارهه، راهي باغيه التغيير، ان شونجمون باسيفيك يعطيك الصحة pacifique, démocratique, civilisationnel. Et c'est pour ça me motive encore plus pour aller de l'avant. C'est pour ça que je demande à tous les Algériens خدموا الكارطة تاع الفوت avant le 6 février dans tous les consulats d'Algérie، قبل le 6 février في كاع البلديات في الجزائر باه يقدروا يفوتوا ان شاء الله le 18 avril 2019. الله ربي ان شاء الله. Moi je vous soutiens en tout cas, c'est Rachid. Merci beaucoup. Et je saisis l'opportunité pour appeler nos compatriotes Rachid et surtout ceux qui sont dans la circonscription de Créteil. Voilà. Venez nombreux et on va essayer de s'organiser davantage pour ne serait-ce de partager un pot ou la hadja pour l'amitié, c'est Rachid. Comme on l'a fait autrefois, il faut venir nombreux. 2017. Voilà. Et les gens et nos compatriotes, venez en famille, surtout en famille avec les enfants qui sont inscrits dans la circonscription de Créteil. Venez nombreux. Voilà, c'est très important Créteil et aussi même dans les autres départements. Il faut être vraiment très très nombreux. Et chaque istimara, elle a une importance pour notre candidat, Monsieur Nekaz. Barakallahu fik. Allah يسترك. الله يبارك فيك سي رشيد. السلام عليكم. عليكم السلام خويا، واش راك؟ الحمد لله. هياك موجود الامور. احنا رانا صابرين. يعطيك الصحة. رانا عمرنا الورقة بصح رانا نستناو باش يديروا ليغاليزي. باغي يقرعوا صلاة الجمعة. ان شاء الله الوحدة ونص. ان شاء الله. لازم ما يديروناش كيما 2014 لازم الاستمارات راه معمرين واجدين مي لازم واحد يحرز روحه خويا. يعطيك الصحة. باسكو داروها هنا في 2014 بطنية 2014 2014 بطنية ما كناش نعرف السيستم تاع البلاد. درك الحمد لله. لازم الاستمارات هذوك يقعد عندهم مينيموم يعسوهم. ان شاء الله. باش يقول لك تطلع الفوق ومن بعد والو هذه تكفي لي. هذه تطلع الفوق ما والو. لازم نقول الاستمارات نطلع معاهم يطلعوا معايا.
لازم الاستمارات يطلعوا معاك ان شاء الله. تغيير بيان سور تغيير لازم تغيير. رشيد ثاني الناس اللي ساكنين في باري يعودوا يروحوا ل8 ليغاليزاسيون rue des Eaux لا رue دي زو في 16e arrondissement مترو باسي باسكو كاين بزاف اللي هاهم يروحوا الارجنتين في 8e هو دون لا رue دي زو في 16e arrondissement مترو باسي ليغاليزاسيون تما ها بداو. واول استماره قلنا هاي لك الله يبارك فوالا اول استماره كيبداو باسكو هما اللي عطاو لهم الارض باش يبداو فوالا والحمد لله الحمد لله. الوغ باش تفهموا بعد الناس تفهم اللي بغى يعاوننا بيعمروا الاستمارات كل يوم في الكونسولات تاع باريس تاع كريتي تاع نانتير تاع بوبيديك سي بو مناضل اللي تاعنا هنا راكم تشوفوا فيهم. فوالا يعطيك الصحة. فوالا لو بروبليم شوف فوالا التصويره هذيك فوالا بوبيني مال شحال 9 ولا 10 تولي متى؟ انا 8 شوفوا من 8 9 من 8 9 حتى 3 سي بو مناضلين تاعنا. Donc vous verrez les militants du MJC avec des formulaires officiels devant les consulats de Bobigny. جماعة راهي هنايا Créteil 8h30 9h je suis là. Voilà jusqu'à 15h. venir nombreux. راني نستناكم كون ما تجوش نتفاجئ معاكم. Voilà Paris Conariles la générale rue des Eaux métro Passy numéro 6 rue des Eaux. voilà مع سي فريد. حنا ولي بارتو تلقاونا نهار في بوبيني نهار في باري بارتو كاع. يعطيك الصحة بارك الله فيك. Deux petites secondes. Donc pour tous les consulats, اللي يبغي يعاوننا يسلي un email necas.mjc@gmail.com et on vous enverra par courrier les formulaires originaux photocopie ما تمشيش. Voilà donc اللي يبغي يعاوننا في مارسيل في غرونوفل في ليون في ليل في بوزانسون في ميس et tous les autres في نيس يتصل بنا ويسلى un email necas.mjc@gmail.com. On lui enverra les estimarats et يعطونا rendez-vous هكاك نعطوا الرقم نتاعو. On donnera son numéro de téléphone pour que les personnes intéressées puissent se rendre devant les consulats. Voilà, donc n'hésitez pas à nous contacter. Pareil, في لندن في واشنطن في أليكانت في برشلونة في روما في كاع البلدان اللي فيها القنصلية اتصلوا بنا نسلكم هذو الاستمارات بعد عاونونا. وفي البلديات في الجزائر كيف اتصلوا بالمكتب تاعنا في الجي خونا لطفي دراجي مدير الحمله 05 56 57 19 34. ثاني حاجه حبيت نقولها باسكو كاين ناس يسجلوا روحهم مسجلين غير كيما سجلوا روحهم كيدخلوا لامبريمي هذاك يعمروه يروحوا يدوموندو لا كارت فوت تاعهم ويقولوا لهم باللي